شنو هي la meilleure ville، la meilleure université. اللي كيبغي يجي لفرنسا ديما تيبغي يشوف احسن مدينة فين يبغي يجي يقرا، او لا احسن université يمشي يقرا، او لا احسن بلاصة فين يخدم. هاد اللي تزولوها من بالكم الخوت. ما تختارش ال futur ديالك على حسب احسن، خصك تختار المدينة على حسب انت شنو بغيتي. انا تنصح واحد النصيحه، بنادم اللي يجي يقرا ما يجيش لباري يقرا حيت غاليه. الا كان غيقرا مثلا بزاف الاعوام، مثلا 3 سنين ولا 4 سنين يقراهم في باريس، غالية السكنه، غالية المعيشه، par rapport المدن، voilà، par rapport petites villes. وال rythme طالع، ال rythme عرفتي راه بنادم ها transport والبعد كاين وداك الشيء، يعني ال rythme طالع في الحياه. بنادم يقرا في مدن بحال Tours، بحال Nantes، بحال مارسيل، بحال بوردو، بحال Reims اللي المهم كاين des départements اللي autour ديال Île-de-France ولا Paris moins cher. تقدر تكون ما بعيدش على باريس، تكون عندنا 1 heure par Voilà، كتلقى 1 heure par train لباري. تجي بغيتي تدور، بغيتي تضرب دويره، بغيتي tu veux changer d'air. وحاجه اخرى، البنادم اللي كيدفع في les universités Paris عنده moins de chances مع واحد اخر اللي يدفع في université واحدة اخرى، حيت كيكون الزحام، كيكون بزاف د بنادم، donc عندك plus de chances انك تقبل في d'autres universités que Paris. Mais الا كان عندك غير عام واحد تقراه ولا عامين، انا ضربت عام، المهم راه حتى حماقيت باش داز، ولكن المهم راه داز. راه داز. شنو هما les étapes باش غنجي لفرنسا؟ ما غاديش نهضر لكم دابا بال détail، نديرو غير فهمتي les grandes lignes. اول حاجة هي تكون عندك un diplôme في المغرب، bac plus 3 ولا وصلتي شي niveau، يعني un diplôme à part ال bac. ثاني حاجه، كيمكن لك تدفع les universités soit من ال site ديالهم انترنت ياك، ولا من ال campus، من ال site ديال ال campus. Obligatoirement دوز من ال campus؟ لا، oui، هذيك les universités اللي كتدفع ليهم من ال campus، واخا يقبلوك تيقولوا لك سير créer ال dossier ديالك في ال campus باش تفاليدي، حيت ال campus هو Campus France، هو la porte ديال كلشي تيتستوكا تما باش هما تيعرفوا شحال les étudiants عندهم، donc ضروري دوز بال campus. ولا بغيتو تسولوني على ال campus اشنو هو واشنو فيه، ما غاديش نجاوبكم حيت كلشي كاين في انترنت. ادخل لل site Campus France، غدير Maroc ياك، وغادي تشوف Campus France Maroc، وغادي تشوف كاين تما كلشي عندكم، les documents، شنو غتجمع، شنو les démarches اللي دير باش تانسكريفا وهذا. راه مديطايب. مديطايب بالورقه، بال document. انا النهار الاول فاش جيت ولا هذا ما وراه حتى واحد، كلشي لقاه في انترنت. Donc ما تعكزوش اخوتي، كلشي كاين في داك ال site، حتى حاجة ما كاينه على برا. ما كاينش شي واحد اللي غيضحك عليك يقول لك كاينه شي حاجة جابها من قنت اخر، كلشي في ال site. ومن بعد ملي تتقبل تتمشي تدوز entretien وداك الشيء ما عادي، داك الشيء ça passe. تابع ال Campus France. تابع، هما تي اورغانيزيو وغادي يقول لك اشنو دير اشنو دير. تجي الفيزا، l'important في الفيزا كاملة شنو هي؟ هي ال garant. تتصوب بعدا داك الوراق كاملين اللي قال لك في الفيزا، تبلوكي الفلوس في la banque، ها شحال دير فيها minimum. راه واخا يكون تكري compte وتخشي فيه شي الفلوس، زعما راك عندك compte، راه يعيقوك. ماشي هذا هو l'important. خاص l'important هذاك السيد اللي غيصيفط لك الفلوس ويدير لك ال garant تكون اول حاجة قريب ليك من la famille، فهمتي؟ ما تجيب ليه شي واحد ما تتعرفو، الكنية ما عرفت كي داير، نفس الكنية ديالك. احسن حاجة يكون هو الوالد ولا الوالده، فهمتي؟ يعني هما اقرب، ولا خوك ولا شي حاجه، يعني كل ما كان قريب ليك كل ما مزيان. هذه الاولى. ثاني حاجه، خصك الفلوس كيسيركوليو في ال compte ديالو، يعني كتدخل وكتخرج فلوس. يعني بحال دابا الا كنتي باغي تجي لفرنسا العام الجاي ولا شي حاجه، تقول للوالد ديالك ولا الوالدة ولا هذا ولا ال garant ديالك en général يحاول الفلوس، les transactions، يدوز، يحط الشاكات، يجبد الشاكات، يدوز واحد 6 mois قبل ما تدفع الفيزا ولا هذا، باش تجيب لهم داك les justificatifs ديال بان راه عنده الفلوس، راه كيحرك وما عنده حتى شي مشكل في ال compte ديالو. تتبقى une chance، ماشي الانسان خصو يجي لفرنسا ضروري، الا ما كانش فرنسا غيموت. Une chance، الفيزا جات هو هذاك. ما تبنيش مستقبلك على كان عندك yes ها شنو دير، كانت عندك no ها شنو دير، ديما عندك حلول. هذا العام غادي نشد ال diplôme DUT. المهم انا باغي نمشي لالمانيا نكمل قرايتي تما، déjà عندي خويا ساكن تما مزوج. المشكل هو la langue. الله يحفظك l'expérience ديالك، الا قدرتي بحال تقول لي شي حاجة ندير ليها نقراها مزيان، parce que واخا انا المهم انا تتعجبني المانيا، وفاش نمشي touriste وبغيت نمشي نقرا فيها. المهم الملخص ديال السؤال، المهم اخويا الا كنتي غادي تمشي لشي بلاد حيت كتعجبك راك ما غتقراش، باش نقولها لك من دابا، لان فاش كتجي touriste C'est pas la même chose. راه c'est pas la même chose وانت étudiant، راه rien à voir. باري راه خير انك touriste. حنا دابا انا قريت في باريس وخا خدام في باريس، والله داك la tour Eiffel ما شفت كمارتها الا هادي ما عرفت شحال. داك الشيء ديال ال tourisme شوفها في التلفازه بحالنا بحالكم. كنشوفوها حتى حنايا في التلفازه، حاضرين ال transport. والخدمة ولا القراية والنعاس، حتى الماكلة ما عرفتش واش ناكلو مزيان ولا لا. donc نسى داكشي ديال اللي كنتي كتشوفو انت غادي touriste، حيت فاش كتكون touriste راك فهمتي عندك الوقت وكيعجبك الحال وكذا. راه la vie rien à voir مع la vie touriste. الا كنتي باغي تمشي لالمانيا وبصح عجبك زعما الا كنت انت قلتي ال mode de vie ديال المانيا، ال mode de vie ديال المانيا وفهمتي عاودوك عليها. عام ديال la langue obligatoire. لا، هو دابا عارف داكشي كيفاش يدير. قال لك المشكل عنده ما قادش، ما بغاتش تدخل ليه الالمانية في الراس. وباغي يمشي ليها وما بغاش. واه voilà، شوف دابا انا ما بغاتش الالمانية تدخل لك في الراس، اللي خلاتك خليها صافي. كاينين بزاف د الوسائل، الا ما كنتيش كتبغي الحاجة راه واخا تعيا معاها خصك تبغي الحاجه. الالمانية الا بغيتي تقرا خصك تبغيها، اي مجال بغيتي تمشي فيه خصك تبغيه. الا بقيتي كتقراه حيت باغي توصل ولا عندك un autre but، والله لا طفرتي. انا نقول لك من دابا. عينينا نفيقوا نلقاو. خصك ما عمرك خصك تبغي ال domaine اللي انت غادي فيه، ومن بعد داك ال domaine هو اللي غيديك لفين باغي تمشي، ماشي انت تشوف فين باغي تمشي وعاد تشوف ال domaine اللي باغي تتبع. ولا بغيتي تقرا الالمانية وبصح كتبغي الالمانيه، راه كاين بزاف ديال المسائل باش تتعلم الالمانيه، à part les cours، à part الكتوبه وداك الشيء، كتفرج في افلام، تصنت على اغاني بالالمانيه، كلشي بالالمانيه. يعني خصك تداول الالمانيه، تداولها، practice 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 chaque jour. بحال l'anglais. بحال l'anglais، خصك الا بغيتي شي لغة تعلمها خصك راه بنادم تجيبو هنا ما تيعرفش ال français كيبقى يتضارب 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 حتى كيتلقى ال français. يعني خصك تداول. اما الا بقيتي تبقى تهضر مشي تبقى تقرا الالمانية حيت انت باغي تمشي لالمانيا راه ما تطفروش. obligatoire كتصاوب ال dossier. كاين اسئلة بزاف على شحال le prix ديال القراية في فرنسا وشحال الانسان خصو يدير في ال compte وشحال هذا. المهم هما فاش كتكون في المغرب كيديروا لك un seuil كما قال ايوب، تيقول لك دير في ال compte ما بين 500 600. l'équivalent العام واحد 7000 اورو. باش ن résumer، بغيتي تجي تقرا في باري خصك 600 اورو الا كنتي غتسكن بوحدك وما عندكش معاهم، 600 اورو ديال هذا minimum باش تكري ستوديو، باش تاكل وتعيش وتشري حويجات وداكشي. الا كنتي غادي تجي تقرا في مدينة اخرى من غير باري، petite ville، une petite ville، Tours ولا Nantes راه كبيرة مزيانه، Nantes، Marseille ولا شي حاجه، نديرو ما بين 350 و 400 اورو تكفي. راه تقريبا واحد 50000 ريال ديال الفرق ولا 60000 ريال ولا شحال. لا جينا نحسبوا ديك 50000 ريال بقيتي كتخبي فيها كل عام، voilà راه تفيدك. تخلص لخوك القرايه. الحياة في باريس غالية وما غتلقاش داكشي اللي بغيتي. تقدر في مدن اخرى، في مثلا قريتي في Tours ولا في مارسيل، تقدر تسكن في دار كبيرة مزيانه وتكريها رخيصه. هنا في باري تجي تقرا تلقى فهمتي ها جوج خلفات تنعس فيهم وجوج خلفات فين تدوش ولا ما كاينش حتى فين تدوش وتتكريها بزباله الفلوس. راه غالية باري pour les études، الناس اللي خدامين راهم كيعانيو. شي وحدين سولوني على واحد قال لي شنو كتعرف اخويا على القراية في Deutschland؟ اخويا انا مشيت ل Deutschland باش نقرا ما كنعرف حتى واحد تما. واحد قال لي شنو خصني ندير الا بغيت نقرا في النرويج؟ راه قريت في ويكيبيديا انها احسن بلاد في العالم من ناحية ديال الدور. واش اخويا احسن بلاد في العالم هي المغرب؟ والله والدور واش تلقى العدس واللوبيا والسكسو في النرويج؟ هذا الحماقة، هذا حماقه كصاحبي. بنادم غيمشي للنرويج يقرا حيت قال لك لا. دابا انت فاش شفتي عندهم العيش زوين وداك الشيء، ولكن شوف انت واش t'adapta مع داك الشيء اللي ديالهم. انت راك مغربي، واش t'adapta مع داك الشيء ديالهم؟ ها هنا في فرنسا، وفرنسا فيها غير المغاربة وما t'adaptيناش وما عجبناش هذا الشيء والحماق وباغيين نرجعوا للبلاد. وانت تقول لي النرويج، قرا في النرويج ولكن دبر راسك انت راك غتوحل. هاد الثلج ما كاينش عندهم الشمس هذوك كاع. واحد قال لي Deutschland، Deutschland اخويا الالمان صعيبة على فرنسا، هادشي اللي تنعرف. ال niveau de vie ديالهم راه طالع علينا. ال niveau طالع علينا وعندهم داكشي منظم على فرنسا. voilà، احسن. احسن منا، وهادشي sûr confirmاوها لي بزاف دراري، ولكن ما نقدر نقول لك والو على القراية تما حيت ما قريتش تما. و qui cherche trouve. جوجل صاحب جوجل راه يخرج لك كلشي. شنو هي ال pays اللي سهل تمشي ليها في l'Europe باش يكمل واحد قرايته؟ نصحها بهم. فرنسا. فرنسا، فرنسا قريبه للمغرب من ناحية mode de vie وما غتحسش بزاف بالغربة الا جيتي لباري وداك الشيء، و la langue دغيا، يعني ما غتخسرش بزاف د الوقت. حق هو. ايوب تيخاف من الكلاب وصاحبي، ديك راه قطيوط، هذاك راه قطيطه زويونه. لا خاي، ما عنديش معاهم. هانتوما خوتي، هذا الجامع اللي حدا l'université ديال Créteil. في حمامه. مزيان، في voilà في حمام وداكشي. خوتي ال préfecture راه تما خوتي، كنشدو الصف على ال titre de séjour chaque année. واحد البنت سولتني قالت لي واش كاين شي مشكل على الناس اللي دايرين الحجاب في فرنسا. كيتانتيغراو directement مع ما كاينش مشكل الا كنتي مع داير الحجاب، القراية ما كاينش مشكل. Par contre l'embauche؟ Par contre فاش كتجي تخدم، ماشي شي قانون، ولكن فاش كتجي تخدم، les sociétés قلال اللي تيخدموا البنات. Soit يقبلوك ويقولوا لك لا بغيتي تخدمي معنا تزولي الدرة. ولكن كاين واحد le cas كنعرفو، بنت خدامه في واحد la société بالحجاب، voilà، اتفقات مع la société، ما كاينش مشكل، سناو contrat، في ال contrat يعني ما كاينش شي مشكل، خدمات بالحجاب. ولكن هذه حاجة نادرة مع الاسف. اش غندير؟ على داكشي تنقولوا ما كاين محسن من البلاد، تتخدم معزز مكرم، صحة على بنادم، كدير تطبق الدين ديالك 100%، ما كاينش اللي يبقى يهضر معاك. Donc بلادنا وبلادنا بلادنا، الله يعاون.